واش عمرك تسألتي علاش كتحس انك كتحارب راسك كل مره؟ واش حسيتي بشي نهار انك باغي تغير ولكن شي حاجه لداخل فيك كتشدك للور؟ كتحس بالحماس ولكن نهار كيبدا الصوت في دماغك كيقول لك ما غاديش تقدر، راه فات الفوت، خليك في امان. هذا الصوت ماشي عدوك الخارجي، هذا العدو ساكن في دماغك، كيعرفك اكثر من اي شخص، هو اللي كيعرف بالضبط فين يضرب باش يخليك تشك في راسك. علم النفس كيسميها الظاهرة بالصراع الداخلي، والفلاسفة كيشبهوها بمعركة بين الذات العليا والذات السفلى، واحد باغي يتقدم والآخر باغي يبقى مرتاح. وهنا كتبدا الحرب، حرب ما فيها لا دم لا والو، ولكن فيها نزيف الصامت، نزيف الإرادة. هاد الفيديو ماشي باش نحفزك، ولكن باش نواجهك امام نفسك، باش تفهم كيفاش عقلك كيتحول لاخطر عدو، وفي نفس الوقت كيفاش تقدر تحولو لاقوى سلاح عندك. ولكن كيف العادة قبل ما نبداو ما تنساوش تصليو على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. اول حاجه الصراع الخفي بين العقل الواعي والعقل اللاواعي. علم النفس كيقول ان الانسان عنده جوج عقول، العقل الواعي اللي كنفكروا به كنقرروا به، والعقل اللاواعي اللي فيه كل التجارب والمشاعر والعادات القديمه. المشكل ان هذا اللاواعي هو اللي كيسيطر علينا بلا ما نحسو. مثلا ملي كتحاول تبدا شي مشروع جديد كيبدا عقلك اللاواعي يقول لك راه خطر، راه ما غاديش تنجح، خليك في امان. هو ماشي ضدك ولكن مبرمج على الحذر، على البقاء مش على النجاح. واش فهمتي؟ وهنا كيوقع الصراع، العقل الواعي باغي يتقدم واللاواعي باغي يحميك بالبقاء في المألوف، بحال جوج ديال الناس عايشين في دماغك، واحد باغي المغامرة وواحد باغي الأمان. باش تربح هاد المعركة خصك تولي تبرمج اللاواعي ديالك بالاستمرارية والتكرار باش يتقبل الجديد ويعتبره آمن. تاني حاجة منطقة الراحة، الفخ الذهني اللي كيدمرك ببطء. فلسفيا الراحة ماشي سعادة ولكن هي سجن انت ما حاجش به. العقل البشري مبرمج باش يبحث على الامان اكثر من الحرية. مثلا كتفضل تبقى في خدمة ما كتعجبكش غير حيت مضمونة، كتخاف تغير العادة ديالك حتى لو كانت مضرة غير باش ما تدخلش المجهول. هاد الحالة كيسميوها في النظرية النفسية بالتوازن الداخلي، يعني الميل للبقاء في التوازن الحالي حتى لو كان التوازن مريض. العقل ما كيبغيش يبدل لانه كيشوف التغيير كخطر، ولكن الحقيقة ان النمو مستحيل بلا ما تخرج من هذه المنطقة. الناس اللي نجحوا ماشي لانهم اذكى ولكن لانهم واجهوا الالم المؤقت ديال التغيير. الرياضي اللي كيدير تمرين مؤلم يوميا هو اللي كيبني العضله، ونفس الشيء بالنسبه للعقل. الالم النفسي هو التمرين ديال النمو بالنسبه لعقلك. ثم آلية الدفاع النفسية، كيفاش عقلك كيكذب عليك باش ترتاح. علم النفس التحليلي كيهضر على مفهوم آلية الدفاع. هاد الآليات كيديرها العقل باش يحمي الذات من القلق والألم. مثلا التبرير، ما كديرش مشروع حيت السوق ضعيف وفي الحقيقة انت خايف من الفشل. وكذلك الإسقاط، الناس كيبغيو يديروا لي العكس وفي الحقيقة انت اللي ما كتآمنش براسك. والإنكار، ما عنديش مشكل كلشي مزيان وفي الحقيقة كتسرب من مواجهة الذات. هاد الميكانيزميات كتخليك تبقى مرتاح ولكن كتمنعك تطور. الفيلسوف نيتشه كان كيقول ان الانسان كيتجنب الحقيقة لانها مؤلمة، ولكن الألم هو الطريق الوحيد للتحرر. إذا خصك تواجه ذاتك بصدق حتى لو كان مؤلم، الحقيقة هي العلاج. الخوف من الفشل أخطر عدو للتطور. الخوف من الفشل هو أقدم آلية بقاء في الإنسان. العقل كيشوف الفشل كتهديد للهوية، كأنك غادي تموت اجتماعيا، ولكن الحقيقة أن الفشل ماشي نهاية بل هو المعلم الحقيقي. في النظرية السلوكية الحديثة Growth Mindset كيقولوا أن الأشخاص الناجحين ما كيشوفوش الفشل كنهاية ولكن معلومة جديدة باش يتحسنوا. مثلا توماس إديسون جرب أكثر من 1000 تجربة قبل ما يخترع المصباح، وكان كيقول ما فشلتش غير عرفت 1000 طريقة ما كتخدمش. العقل كيخاف من الفشل حيت كيخاف من نظرة الناس، ولكن ملي كتفصل قيمتك على النتائج ديالك كتولي حر. ماشي ضروري تنجح في كل حاجة، المهم ما توقفش. البرمجة الاجتماعية، كيفاش المجتمع كيحبسك في صندوق. من صغرنا وحنا العائلة المدرسة والمجتمع كيبرمجونا بمعتقدات ما ديرش الخطأ، ما تغامرش، خليك كيف الناس الاخرين. وملي كتكبر كتولي اسير هاد البرمجة بدون وعي. علم النفس الاجتماعي كيسميها الظاهرة بالسوشيال كونديشنين، يعني البرمجة الاجتماعية. فلسفيا هادشي بحال السجن العقلي اللي كيبنيوه الناس عليك وكتعيش فيه باختيارك. مثلا كتلقى شي شاب باغي يبدا شي مشروع ولكن العائلة كتقول خدمة مضمونة احسن، وهكا كيبقى الانسان يعيش حياة ماشي ديالو حيت مفروضة عليه. باش تحرر خصك تشك في كل فكرة تعلمتيها وتسول واش هاد الفكرة ديالي ولا ديال المجتمع.
وعي الذات الطريق الوحيد للتحرر. أعمق خطوة في تطوير الذات هي الوعي بنفسك، بأفكارك، بمشاعرك وبالآليات اللي كتحكم فيك. علم النفس الإنساني كيشوف الإنسان كائن عنده القدرة يتغير، ولكن بشرط يعرف راسو. فيلسوف سقراط كان قال عرف نفسك تعرف الكون. ملي كتولي واعي بالأفكار اللي كتدور في دماغك كتقدر توقفها قبل ما تدمرك. كتولي كتشوف ذاتك من بعيد وكتفهم أن أغلب التصرفات ديالك ماشي انت ولكن برمجة قديمة. وهنا كيبدا التغيير الحقيقي، ماشي في الهضرة، ماشي في التحفيز، ولكن في الوعي هو أول خطوة للتحرر من العدو الأكبر اللي هو عقلك. في النهاية المعركة الحقيقية ماشي في العالم الخارجي، ماشي في المال ولا في النجاح ولا في الناس اللي مكيبغيوكش. المعركة الحقيقية كتوقع في عقلك، بين الجزء اللي باغي يعيش والجزء اللي باغي يتطور. غالبا كنهربوا من الألم ولكن ما كنعرفوش أن الألم هو الباب الواحد نحو التحول. العقل غادي يحاول يقنعك توقف، يرتاح، يتنازل، ولكن انا خصك تكون انت القائد. خليه يتألم، خليه يشك، خليه يصرخ، ولكن ما تخليهش يقرر بلاصتك. لأن في هذه اللحظة اللي كتقول فيها أنا ما غاديش نخلي خوفي يحكمني كتولي حر. وديك الساعة فقط كيتحول عقلك من عدو شرس إلى سيف في يدك تضرب به الجهل، التردد والضعف، وتبني به نسخة منك ما كتخاف من حتى شي حاجة حتى من نفسها.